حمادة افتح طريق كده لما يرجع ورا يبقى احسن اجيبه اللي يجيبه ورا يعني تعالى يا ابني ايه هو ايه اللي احسن اللي زلق افتح الطريق افتح الطريق افتح الطريق ارجع كده يا ابني اصنعه ايه ده يا جدع خش استاذ خش يا بيه خدت كده استمع طبيعي الوطن مستمرين معاكم في تغطيتنا هنا من مسجد السلام بمدينة نصر حيث الصلاة على جثمان الراحل أستاذ حلمي بكر عد وفاته الله طب الوطن في كل مكان سمع الله من لا ولا يرجعون الله بعد ايام من وفاة الراحل الاستاذ حلمي بكر الآن تشيع صلاة الجنازة من مسجد السلام بمدينة نصر الله أكبر العصر بعد استقام صلاة الجنازة الاثنين الراحل حلمي بكر بحضور نقيب الموسيقيين وابنه هشام حلمي بكر سليم سحاب وأرملته الله لحظات فارقة في الحياة أو في ذكريات سمع الله راحل
حلم بكر. الله أكبر. الآن في انتظار انتهاء صلاة العصر منها إلى صلاة الجنازة وبعدها سنشيع بمقابر يتم الدفن بمقابر العائلة بمنطقة الله الوفاء والأمل. إن لله وإنا إليه راجعون. طبيعة الوطن في كل مكان موجودين معاكم من مسجد السلام بمنطقة مدينة نصر. هستشيع جثمان الراحل الموسيقار حلمي بكر بعد أيام من وفاته. الله بين الأسرة. الله حضر الصلاة على الجثمان نقيب المسكين الأستاذ مصطفى كامل وحبه وأقاربه وأسرته وابنه. السلام عليكم ورحمة الله. كما نتابع سيتم وضع الجثمان لبدء الصلاة على الجثمان. شكرا.
بس يا جماعه بقى لا اسمع انا شعب السلطان يحصل فيه وصل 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 على بس ان شاء الله اول كده اللي هي الصوت ده هتحكي معاك صوت الجنازه على اول جنازه وهم الجنازه صوت اربع فقرات نقرا التكبيره الاولى بسوره الفاتحه بعد التكبيره الثانيه صلاه على النبي صلى الله عليه وسلم في التشهد الاخير بعد التكبيره الثانيه دعاء لهم جميعا ومغفره لهم لان نقول اللهم اغفر وارحمهم وعافهم واعف عنهم وبما يفتح الله علينا مع الاخلاص والدعاء بعد التكبيره الرابعه ندعو بانفسنا ورساله المسلمين الاحياء من الاموات هذا هو المثال على حقيقه دين ويسارع اهله بسداد دين وان كان لاحد عليه مظلما فليعفو وليصفح فمن عفا واصفح فاجره على الله التكبير والدعاء في السر الله اكبر اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه واعف عنه وسع مدخله واحسن له بال ونقيه من الذنوب والخطايا كما نقى صوب الاب من الدنس اللهم اجعل مصباح الجنه الكبير رحمه الله
يعني مشهد زي ما احنا شايفين ابنة حلمي بحر مع الأستاذ هشام زي ما احنا شايفين نتابع. طبيعي الوطن في كل مكان زي ما احنا طبيعنا وشفنا ابنة الفنان حلمي والفنان حلمي بكر و بعد اذن سيادتك